الو يا فم سبيسيال سونتي حتى النص نهار مواصلين معكم رحله طريق سلامه العباد اللي في ثنايا الكل. مازال ضيفي بحذا الاستاذ انس العويني. حلقه اليوم نحكيو على اضطراب ضغط العمل. دونك كنا باغ ديفينيسيون حكينا مفهوم ضغط العمل، المصادر نتاعو، باش نحكيو على العلامات اللي تظهر. حكينا على تخافولي، العلامات الجسديه، فما الاعراض النفسيه والاعراض السلوكيه. بعد ما صار هذا الكل معناتها في العالم المحيط بالشخص اللي قاعد يخدم عليها، صار له كومول نتاع احساس نتاع اللي هو معناتها ظلم كما قلت انت، ما ترقاش، ما خذش سويعو زايده كذا. كيفاش باش يتصرف من بعد؟ اما قبل باش تظهر عليه علامات. هات خلينا نبداو بالعلامات الجسديه. في البدايه الانسان يبدا بمرحله نتاع انه يتعرف على ستريس، يعيش ستريس، يشوف ستريس. المرحله نجموا نسميوها اذا هو معناها سيتواسيون اللي تحط فيها في الخدمه سيتواسيون صعيبه برشا، نجموا نتحدثوا على حاله نتاع صدمه. شبيه العرف هكا، شبيه الخدمه ياسر برشا، ما عنديش وقت باش نكملها، شبيهم بليزيور تاش ولازمني نكملهم في الوقت هذاك، شبيني ما عنديش الوسيله الفلانيه باش نخدم بها ونتمم بها، شبيني ما يعطيونيش حقي كامل. من الاول يبدا يستوعب في المساله، من بعد مرحله يبدا يقاوم فيها، من بعد المرحله ينجم يوصل حتىش للانهيار. داكوغ. في خضم هذا الكل الموتيفاسيون كما قلنا تنقص برشا، يا بلو دينيرجي بسيكولوجيكي سوماتيك اللي تنجم تحرك الانسان، وبالتالي اول عرض جسدي نجم نراوه هو الانهيار البدني، لانه الانسان هذايا جسديا ما عادش عنده طاقه، جسديا ما عادش عنده معناها برشا انرجي باش يقوم الصباح بكري، يولي يقوم بصعوبه، يولي يمشي بصعوبه، يولي بطبيعه الحال عنده معناها ينجم يوصل حتى للغالونتيسمون في على المستوى الجسدي وحتى على المستوى النفسي، حتى غالونتيسمون بسيكوموتور. ينجم حتى الذاكره نتاعو ما عادش عنده كاباسيتي باهيه دو ميموريزاسيون ني دابرونتيساج ني اون بون كاباسيتي دو كونسونطراسيون، ما عادش ينجم يركز بالكدا على المستوى الجسدي وعلى المستوى يعني النفسي. يتاثر الانسان على خاطر ما ثماش برشا انرجي اللي تدفعه، في حين نفس التاش هذيك لو كان ما جاش عنده ان ستريس معناها معناها في الخدمه هذيك، لو كان جا عنده برشا ريكومبونس، لو كان جا ثم ريكونيسونس، لو كان جا ما عندوش معناها القلق اللي موجود، كان نفس التاش يقوم بها ببرشا طاقه ويقوم بها بسهوله وما يحسهاش في الجسد نتاعو كان حاجه مرهقه ولا منهكه ليه، لا نفسيا ولا جسديا. هوني كان نعملوا ليكزرسيس بالعكس، معناتها نحاولوا نشوفوا شكون معناتها اللي شادين لي مانجر معناتها دو بروكسيميتي، نحاولوا معناتها نعملوا معهم هذه تنجيوها في النص ساعه الثانيه من ليميسيون تاعنا اليوم، كيفاش نجموا نعالجوا الحاجه هذيا، خاطر نعرفوا لكل واحد والموتور نتاعو، كل واحد وشنو هي الحاجه اللي تحفزه. كان نحاولوا نعرفوا معناتها اليوم العباد اللي قاعده تخدم معنا، كل واحد وشنو هي الشخصيه نتاعو، كل واحد وشنو هي الحاجه اللي تحفزه تخليه يقدم القدام. يمكن نجموا نتعاملوا مع الاعراض هذيا من اللي تظهر من الاول. معناتها كان اليوم انت قاعد نحكيو على العباد معناتها اللي تخدم في تسوبرفيزي في عباد وكذا، وقاعدين يخدموا في برشا يد عامله، او موا معناتها من الاعراض هذيا نجموا اون ديتكت اللي العبد هذايا راهو عليه اعراض نتاع ضغط عمل واضطرابات وكذا. نمشيو للعامل النفسي. يعطيك الصحه. في الملاحظه جوست حبيت نكمل معناها نعطي رومارك عليها. بدايه هو ماذا بينا في كل بوست نعملوا في الريكروتمون نعملوا فيش دو بوست، اني هو البروفيل بسيكولوجيك اللي يواتي البوست الفلانيه. هذه بوست تطلب ضغط، هذه بوست تطلب تعب، هذه بوست فيها مثال نتحدثوا على الامن ولا نتحدثوا على الجيش، فيها برشا ارهاق، هذه البوست فيها برشا تهديد، هذه بوست تطلب انسان كي ريزيست معناها بالكدا على ستريس وعلى الخوف، وعنده كاباسيتي معناها بسيكولوجيك انه يقاوم بالكدا، وعنده رباطه جيش كما جأش كما نقولوا بالعربي. يبقى تتعمل فيش دو بوست، نعرفوا الشخص هذا ملائم للبوست هذه ولا لا، على خاطر كما قلت لك من الاول احنا باش نحاولوا نكيفوا المؤسسه نتاعنا على حسب البسيكولوجي نتاع الانسان، لكن ثم دي بوست بيان ديتيرميني اللي يتطلبوا شجاعه، اللي يتطلبوا ريزيستونس على الخوف، اللي يتطلبوا ريزيستونس كبيره، يتطلبوا انسان باش يسهر، يتطلبوا انسان باش يخدم 12 ساعه، يتطلبوا انسان باش يبات في الخدمه نتاعو، يتطلبوا برشا يقظه، يتطلبوا برشا انتباه. كيما دي بوست اخرين زاده معناها كل بوست شنو تتطلب، وبالتالي لو احنا ندرسوا من الاول في الريكروتمون كل واحد والبوست نتاعو، من بعد ما نقعوش في الاشكاليات هذه. من بين الاعراض الجسديه الاخرى قبل ما نتعداو لو بوان هذا، وقت اللي يجينا الارهاق بطبيعه باش تولي نحسوا بالالام في الجسم نتاعنا.
باش تولي وجيعه في الظهر، وجيعه في المفاصل، باش نولي نحسوا وجيعه زاده في الراس بالكدا، باش نولي نحسوا زاده حتى قلق معناها في الاضطرابات معناها دي دياري وغيره دي كونستيباسيون وبرشا معناها اضطرابات على مستوى المعده وغيره. كيف معناها تنجم الستريس نتاعنا يمشي ويعلى، والاضطرابات هذه والاعراض الجسديه هذه تنجم تمشي وتكبر برشا اللي تسبب حتى الام معناها طويله والام حاده اللي حتى بالدويات وما تتنحاش. داكوغ. على المستوى النفسي على المستوى النفسي باش يبدا الانسان قلق كما نقولوا بالدرجه. القلق نتاعنا، القلق هذا ينجم يكون زاده مصحوب زاده بعلامات نتاع حزن، علامات نتاع انكيتود، علامات نتاع حيره. نجموا نحسوا حتى باللونغواس، ونحسوا بها زاده لونغواس حتى على المستوى الجسدي. يحس انسان بخنقه، يحس انسان روحه مغموم، يحس انسان روحه ما عادش يحس بالفرحه. لا تريستيس كعاطفه تسيطر على الانسان، احساس القلق كيف يسيطر، وبالتالي هذا باش ياثر تاثير حاد يعني على الجوده وعلى المردوديه نتاع العمل. وبطبيعه الحال لو احنا توقينا من هذا الكل كانت النتيجه تكون احسن للناس اللي تخدم كاشخاص كانسان كبشر، والمردوديه كانت تكون زاد احسن معناها في المؤسسه نتاعنا. نرجع معك للبوان مهم استاذ، وحاجه قاعدين نسمعوا فيها اي سورتو معناتها حتى على لي جون اللي قاعدين يخدموا اليوم، بحكم اللي فما دي تاش وفما دي بوست اللي يعرضوا معناها الشخص اللي قاعد يخدم فيهم الستريس كبير ياسر. كيما مثلا نعطي جو سيت ان اكزومبل، معناها مثلا اليوم انت ديفلوبي في بوات نتاع ديفلوبمون نتاع دي ابليكاسيون دي لوجيسيال، نعرفوا اللي فما حاجه اسمها ديدلاين، عندك وقت معين، عندك تاش كبيره ياسر لازمك تكملها. اي دوكو فما حاجات ولات تظهر كيما لي زاتاك دو بانيك، لي كريز دونغواس، الحاجات هذه تظهر عند عباد كانوا معناتها في عمر معين. توا قاعدين نشوفوا في دي جون من 25 30 سنه وقاعدين يتعرضوا لي زاتاك هذوما. اي هما ينجم معناها ضغط العمل كي يكبر برشا وكي يوصل لدرجات معناها حاده كيلكو سوا بصفه يعني كصدمه معناها كبيره، كوجيعه كبيره ينجم يتعرض لها الانسان في خدمته، كتهديد كبير مثال ينجم يتعرض له الانسان في خدمته، والا كستريس متواصل اللي يتواصل لفتره طويله. هذا ينجم يرجع على كل واحد فينا على حسب التركيبه النفسيه نتاعو، ينجم يخرج عليه معناها مرض نفسي معين كما ذكرت سيادتك، كما لي زاتاك دو بانيك اللي ينجموا يظهروا، كما ينجم الانسان يدخل في ديبرسيون، كما برشا امراض اخرين اللي نجم الديكلونشمون نتاعهم لو فاكتور ديكلونشور يكون هو لو ستريس دو ترافاي. اي هذاك علاش معناها لا بريزونس دان بسيكولوج دو ترافاي، لا بريزونس دان بسيكولوج كلينيسيان معناها اللي يعمل سوبرفيزيون ويعمل ميم لونكادرومون ويكون حتى من الاول في الريكروتمون في المؤسسه اللي كروسيال اللي تري امبورطون، وهذا المعمول به في العالم، وهذا يخلينا معناها نحترموا الانسان اللي موجود وننجحوا كذلك في المؤسسه نتاعنا. وفما حاجه اخرى زاد تظهر، يعني نعرفوا اللي فما دي بوست نقولوا احنا عليهم كونكورونس ساعات، اللي تشوف مثلا انت فرد بوتنسيال انت مثلا وشكون يخدم معاك وهو ابت باش ياخذ البوست هذاك مثلا، وانت لا ما زلت اسكو تخلق زاد هذايا حاله من الامراض النفسيه. بالضبط كما ذكرت انا توا، التمييز هو من اكثر الحاجات اللي تدخل الناس في ستريس. سي با تونيزيان، سي بارتو دون لو موند، عند الناس الكل. وقت اللي نلقى ثم تمييز في المؤسسه اللي انا نخدم فيها، تمييز بطبيعه الحال غير ايجابي، التمييز هذا يخليني انا ما عادش عندي حتى موتيفاسيون باش نخدم. تجيني تقول لي انت فوزات معناها ماتريزار ولا عندك ماستر ولا عندك تيز ولا هو انت هذه البوست نتاعك، نقعد انا نشددها، يعطيني الصحه نخدم نجتهد، نلقى شكون اقل مني ولا كيفي، طلع مره وطلع اثنين وطلع ثلاثه واربعه وخمسه. ايبا افيك كيل موتيفاسيون انا باش نجم نخدم؟ تقول لي لا احنا عندنا نيسيسيتي دو ترافاي، ما نجمش نعطيك كونجي مثال 15 جور، انت باش تاخذ 5 جور هكا هاو. نمشي انا نتحمل انا وعائلتي ناخذوا 5 ايام هكا هاو، ونقول ميسالش هذيك المؤسسه اللي نخدم فيها وناكل منها في الخبز، نحب انا ننجح فيها ونحبها هي زاده تنجح وتقعد ديما لاباس. ايبا نتلفت من بعد نلقى الناس تاخذ في 30 جور وتاخذ في 20 جور. التمييز هذاك يخلي عند الانسان ما عادش عنده حتى طاقه في انه ينجح. يعني نصيحه صغيره للمسؤولين وللعروفات، تحب تفشل المؤسسه نتاعك تعمل فيها برشا مشاكل، ميز بين الافراد، تمييز بين العمال اللي عندك. الاعراض السلوكيه يا استاذ شنو هي اللي يظهر بالضبط؟ اذا انا متقلق، اذا انا حزين، اذا انا معناها اونغواسي، معناها نحس
معناها ما عنديش حتى راحه، نحس شعور نتاع تهديد، ما عادش عندي حتى انرجي باش نخدم بها، عندي الام، عندي معناها برشا اعراض يعني نفسيه اللي مسيطر عليا، برشا عواطف سلبيه يعني مسيطر عليا، ما عنديش حتى موتيفاسيون. انا نحط ساقي في المؤسسه اللي نخدم فيها ونتقلب بكلي، وبلوتو تنجم تكون حتى مأثر عليا في حياتي العائليه وفي حياتي الاجتماعيه. بطبيعه الحال في الحاله هذيك باش نولي سور مينير، باش يولي انسان على اعصابه، باش تولي رده الفعل نتاعو فيها برشا غش، باش تولي رده الفعل نتاعو على المستوى المهني ما ثماش كاليتي معناها ومردوديه في الانتاج، ما فماش معناها انتاج يعني من حيث الكاليتي ما يكونش انتاج معناها باهي. باش تكون رده الفعل نتاعي فيها برشا حزن، باش تكون رده الفعل نتاعي اني ديما باش نولي نتمرض، ناخذ في برشا كونجيات، ماذا بيا ما نخدمش، ماذا بيا نتقاعس، باش تكون يعني ماذا بيا ردة الفعل نتاعي نكون اني انا بيدي نولي سورس نتاع تعب، بويسك انا وليت مريض نفساني، باش نولي انا بيدي نقلق في المؤسسه ونقلق في الزملاء اللي معايا، انا بيدي باش نولي معناها سورس خايبه نتاع معناها ان اليمون معناها مالوروزمون اليمون غلط واليمون معناها سلبي في الفك المؤسسه اللي احنا موجودين فيها. ردود الافعال هذه الكل بطبيعه الحال باش ترجع على الشخص هو بيدو بالضرر، وباش ترجع على المؤسسه كامله. استاذ باش نحكيو على بوان واحد اخر، الاعراض السلوكيه اما خارج اطار العمل، جست بعد ما نعملوا ترتيحه بالموسيقى. خليكم معنا هنا راجعين.